حقيقة قبل قليل تفاجأنا بخبر وفاة الشيخ شبابه جلال خلي الله يرحمه، وفقدت على السميع وعلى السمول وعلى القبائل. والحقيقة أنا تجلت لي بيتين الله تعبر عن اللي في الخاطر، ولا الحق أكبر والفجعة أكبر. أقول مرحوم يا زبنا الولية مشبب، مرحوم يا زبنا الولية مشبب، مرحوم يا ريف الضعيفة ابن جلال عليك دمع السامعين يتصبب، مرحوم يا زبنا الولية مشبب، مرحوم يا ريف الضعيفة ابن جلال عليك عليك دمع السامعين يتصبب من طيب يترك في قديمنا وفي تال طب جروح على غائره ما تطبب، طب جروح على غائره ما تطبب، من صهر الجبلة من رجال لرجال من روسه من يردون حدا المدبب سطوه عند الجود ما صر والمال.